الغياب في منزلي مثل ذئب صغير لا يعضني، لكن يوقظني عواؤه في الليل. يا أبي، أنا وحيد مثل ذئب صغير، مثل جرزة الصوف الخشن يحك الشوق عيني، وأنا أقلب الصور القديمة. نقف أنا والحب مثل شقيقين، هو الطويل الذي يقف إلى اليسار. أقتات على ضحكات قديمة دون تذكر أسبابها، ثم أعلق صورتي في البيت وأبكي عليها كأنني أنتظر أحدا. أنظر للساعة كل 5 دقائق مرتين، أقوم لأطمئن على نظافة الأكواب، وأتفقد صحن الفاكهة. أجرب ابتسامتي أمام المرآة، أرفع رماد السيجارة الذي وقع قبل قليل على السجادة البيضاء، أفتح الباب وأقرع الجرس لأكون أكيدا بأن الكهرباء لم تتعطل اليوم. أجلس باسترخاء لأبدو أمام نفسي الفضولية هادئا، وأقول لنفسي: كنت تنتظر أحدا ولسبب ما ربما لن يجيء. فأهز رأسي موافقا وأعيد صحن الفاكهة للثلاجة. هكذا أطرد الوحشة كل يوم، فأنا لست وحيدا، إنما لسبب ما أجلس وحدي.